شوفوا العسيله تاعنا، شوفوا كيفاش خرجت لنا، الله الله، واحد الروايح راهم في الدار ما نحكي لكمش. رمضان déjà انا داري اللي يدخلها يرتاح نفسيا مع الروايح تاع رمضان، مع بنة رمضان. قعدت غير في داري بنة رمضان. نحطوا العسل بجيه، نجو نكيلو السميد تاعنا تاع المقيرط. هاي شحال شباب السميد، عندنا سميد moyen، نديرو 3 كيلات سميد moyen. هاي 3 كيلات سميد moyen. واحد الراحة نفسية كي ديري كلش وحدك في الدار، تحطي ويعجبهم. ومنا مع راجلي انا يحب ياكل. عندي هنايا نديرو كيله تاع سمن، عندي هنا قرصة تاع الملح، هنا عندي السمن وشوية سخون شوية نبردو، نكمل اللي بقات لي نكملها بالزيت. هاي لك ودوك تجي من نجي نبسس كامل المقروط المقيرط تاعي. هاي لك هاي لك دوكا نروح ندير له المزهر. تاع مزهر زدت لها غير قطيره تاعنا ماشي بزاف. نجي نلمها هاك كاين سميد لي يدي لك اكثر من الكيله تاع المزهر، وكاين السميد اللي ما تكمليش اصليا الكيله تاعك. انا هاي لك جاتني كيله. وين كنتش تحبسوا كي يبيض لكم السميد بلا ما تعجنوا، هكا تخلطوا برك. ها جاتني كيله انا سوا. هاي لك كي تكونوا تخدموا فيه الا شفتوه يابس زيدولو، parce que المقيرط ولا المقروط ولا ما عنده حتى حاجة واحدة اخرى يتفتح منها من غير ماشي شابع مزهر. هذا ما كان. هاي لك انا déjà مازال ما خدمتوش بدا يبس، يسمى لازم نزيد له شوية مزهر كي نكون نخدم فيه، كي نكون نوجد فيه. هنا عندي بالنسبة للغرس، هاوليك عندي هنا الغرس تاع البطانة خدمته، نحيت له العظم، نحيت له للامانة راني زدت parce que شرب لي. هنا شوفوا راني ندير في الغرس تاعي. هاي لك نغلقو باش يساعدكم في الخدمة. تخافوش كاع كي يفوتي بياض لكم العجين، عرفوا بلي ما يتفتح لكمش. شبعان يكون شبعان ما عنده حتى حاجة. قلت لكم اللي يقدر يتفتح عليها المقيرط ولا المقروط من غير ما يكونش مدي المزهر تاعو كامل. ها شوف ماما، شوف ماما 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 ماما. شوفوا المقيرط تاعنا، شوف cute ولا ماشي cute؟ نعاونك. جيتي retard نانو. ها هكذا هكذا رفدي الحبة، لا لا سقميها قبل نانو. سقميها وسرونه تنوض تقلينا وتعسل. زيدي. Voilà, bravo ننوستي، برافو. وين نحط الموس؟ ماما، نحط هنا. ايه، دوكا نشدو حبه. شدي حبه، شوفي كش توازي ماما. اصبري نعاودو. ها شدي، شوفي شوفي شنو نوازي. وري لهم، وري لهم، ما كيش توري لهم. هكذا نسقموها، نحطوها هنايا. كملي دوري من هنا. شوفوا هاو المقيرطه تاعنا، ما شدليش même pas نص ساعه، ما فيه ni فرينه ni بيض، ما يتحل لكم في المقله، روعه مبسس. شوفوا شوفوا شوف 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 شوفوا كيفاش معسل حتى للقلب. تبعوا المقادير اللي عطيتها لكم ينجح لكم 100%. انا جاني باطه كبيره، دوك نحطها في الفريجيدار، كي نجي راح نستهلكها ندير لها شوية جلجلان من الفوق ونجبد بشويه، يشد لي une semaine مع سنيوه تاع القلب اللوز مع les tartes منا. انتي حطيتي طابله ولا اروع. نتمنى انكم تجربوه بصحة ولهنا. ماما، جيب لي بيبسي.